deuxième partie, c'est les ions. On va définir qu'est-ce que ça veut dire un ion. Un ion, bien الأيون بالعربية نفس الشيء. الأيون فهو من عائلة الذرات. Donc c'est de la même famille, les ions. Et c'est un dérivé d'un atome. Un ion, c'est un atome, ou bien plusieurs atomes, qui a perdu ou gagné un ou plusieurs électrons. Donc, on sait que l'atome, il possède des électrons. Donc, ces électrons, ils ne sont pas stables. Alors, cet atome-là, ils peuvent perdre, donc les atomes, ils peuvent perdre ces électrons ou bien gagner d'autres électrons. أي ذرة عندها مجموعة من الإلكترونات اللي تقدر أنها تفقدهم كما أنها يمكن لها تكتسب إلكترونات جدادين. دونك هاد الحالة كتغير لي البنية ديالهم. شنو هي كتغير لي البنية ديالهم؟ بمعنى أنه العدد ديال لي زيليكترونات كيتبدل. دونك إلا تبدل عدد لي زيليكترونات كيتبدل حتى المفهوم اللي كيكون عندي ما كتبقاش عندي لاطوم كيولي عندي أيون. الأيون هو واحد العنصر ناتج عن فقدان أو اكتساب ديال واحد الذرة لمجموعة من الإلكترونات. واحد الإلكترون بطبيعة الحال فقدت إلكترون واحد كتولي أيون، اكتسبت إلكترون واحد كتكون أيون، فقدت جوج إلكترونات كتكون أيون، اكتسبت ثلاثة الإلكترونات كتكون أيون إلى آخره. يعني إن فوا أنها غير تفقد ولا تكتسب واحد العدد ديال الإلكترونات فإنها كتولي أيون، مكيبقاش عندي أتوم. باغ إكزومبل نعطيكم مثال، عندي مثلا الألمنيوم، هذه أتوم. دونك قدر أنها في حالة من الحالات يمشيو لها ثلاثة ديال الإلكترون. دونك جي سامبوليزي لي زيليكترون افيك او موان او موان او موان. دونك ها اللي غتفقد ليا ثلاثة ديال الإلكترونات il a perdu 3 électrons. Donc il va devenir quoi? Un ion. بالنسبة لهاد الحالة comment peut-on distinguer entre l'atome و l'ion؟ كيفاش نقدر نميز أنا بين الأيون ديال الألمنيوم و l'atome ديال الألمنيوم؟ هنا دابا تركزوا على لا سيمبوليزاسيون ديال لي زاتوم وديال لي زيون. دونك باش نميزوا ايون تنكتبوا بحال اتوم. هنا مثلا هذا شنو الى بيردو، انا نكتب عليها بيردو 3 الكترون، 3 ديال لي زيليكترون. غنكتب الومنيوم ها هو شحال فقدات 3، غنكتب هذا 3. بما انها بيردو تنزيدوا لها لا شارج بوزيتيف، هنايا كنديروا الزائد هنا فقداتهم. دونك خصها تزيد 3 باش ترجع للحاله ديالها. Donc, 3 plus, Al3 plus, c'est un ion. Amma Al, c'est un atome. Par exemple, le fer, if E, il perd 2 électrons. Donc, perdre 2 électrons. Mais il reste 2 électrons. Fe, reliage, Fe, 2 plus. Le chlore, c'est L. Ils peuvent gagner, non, il peut gagner maintenant, il va gagner un électron. Un électron. Donc il a gagné un électron. يبقى كلور. ولكن قالوا لي موان. هنايا في لا نومونكلاتور هنايا ايون الومنيوم، هنايا ليون دو فير 2، هنا ايون d'aluminium، هنايا ليون كلورور. الوغ هنايا التسميه ديالهم بالنسبه لا نومونكلاتور ديال هاد التسميه ديالهم. Je vais mettre un tableau en l'issue de la description de la vidéo. غتلقاو واحد الجدول في تحت الوصف هنايا ديال الدرس كامل، تلقاو فيه السميات ديال ايونات بكل بساطه. حاليا ما غنمشيو ناخذو ما نتعمقوش اكثر في التسميات لانه نتيهم فقط الكونسيبت انني نفهم. الى لاتوم فقدات راه كتولي ايون بوزيتيف، ولكن الى ربحات كتولي ايون نيجاتيف. بمعنى نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. بحال مثلا عطرنا شي عراف عامر الا زدت عليه شي حاجه يعني كيولي عندي سير شارج، والحاجه اللي سير شارج كتكون سلبيه، خصني يكون داكشي ستابل عادي. دونك هذه مثلا زدت ليها ربحات، يعني كتزيد على داكشي اللي عندها في هذا القياس، وملي كتكون سير شارج غتكون نيجاتيف. هذه كان عندها ناقص ربحات 3 زدتهم من عندها، دونك زدتهم من عندها كانوا عندها واحد 3 اللي عندها زايدين تخلصت منهم. دونك ها هي دابا بحال ربحات ولات مستقره. الوغ فقط خصنا نعرف انه الا قال لي مثلا ليون دا الومنيوم كينتج عن فقدان ديال هذا، خصنا نعرف شنو هي. الا قال لي فقدان راه 3 تفقدوا بليس غانيي موان. دونك هادو جوج الحالات اللي خصنا نفرق بيناتهم. دونك
donc je peux distinguer entre deux atomes. مثلا نعتبر واحد الاتوم X سميها كيف ما كانت. هاد X يقدر يولي X بواحد العدد بلس ولا يقدر يكون X بواحد العدد موان. مثال إلا قلنا هاد العدد مثلا فقد 3 N إلكترون. إلى هنايا في هاد ليكزومبل مثلا هادي اون جينيرال تنعطي علاقة اون جينيرال. هنايا perdre N électrons. هنايا gagner il a gagné N électrons. ملي كيربح N électrons كيولي X N موان. إلا فقد N électrons كيولي N X N بلس. الوغ هاد النوع الأولاني اللي هو بوزيتيف وهاد النوع الثاني نيجاتيف. اللي هو بوزيتيف كنسميوه كاتيون، و إلا كان ناقص كيتسمى انيون. مزيان. دونك لو كاتيون سي ان ايون بوزيتيف و لانيون سي ان ايون نيجاتيف. دونك لو كاتيون هي واحد لاتوم qui peut perdre un ou plusieurs électrons. Mais l'anion, شنو هو l'anion؟ l'anion هو واحد الإيون اللي نتج ليا من واحد لاتوم اللي هي ربحات واحد العدد ديال الإلكترونات. دونك ناخدو أمثلة. مثلا خدينا هنايا في هاد الحالة بالنسبة للسي ال موان الفرق ما بين السي ال موان و اس او 4 دو موان. هذا انيون وحتى هذا انيون، ولكن كيفاش نقدر الفرق بيناتهم؟ لاحظوا معايا مزيان. هذا فيه ذره وحده، هاد سي ماجيسكيل و اي مينيسكيل يعني ذره وحده، وهذه اس ماجيسكيل و او ماجيسكيل. دونك هذا السلفات انا السوفر اي لوكسيجين. دونك هنايا تنقول بان هذا فيه غير نوع واحد ديال الذرات مونو اتوميك. ملي تنقول مونو اتوميك وحال الذره. اما هذا النوع هذا اللي فيه بزاف ديال الذرات بولي متعدد اتوميك ذرات. يعني بالنسبه لي زانيون كذلك في الكاتيون. ناخذ مثال اخر ديال بالنسبه لي كاتيون. عندي لي كاتيون حتى هما فيهم جوج الانواع. في الكاتيون نقدر نلقى مونو اتوميك، نقدر نلقى بولي اتوميك. دونك هذا بالنسبه للتمييز بين انواع ديال لي زاتوم اللي عندي. وبالنسبه لي زيون دونك الايونات تلقى عندهم لي شارج هنايا سواء يكونوا بوزيتيف سواء يكونوا وحده بحال دابا هذا وحده. ما غنكتبش هنايا واحد، ما نجيش ندير واحد ناقص صافي. ملي كندير ناقص مره وحده راه كتبان بانه واحد. عندي جوج غندير جوج ناقص، عندي ثلاثه غندير ثلاثه ناقص الى اخره. انا غادي كنبغى نحط العدد اللي عندي الماكسيموم اللي كيحط لكم هاد العام نتوما عندكم من 1 حتى ل 3. يعني ما غيعطيكش بزاف في التمارين. اللي خصني نفرق فقط بان لاتوم تيكونش عندها حتى شي شارج، بان الايون عنده ان شارج. لاتوم ما عندهاش لا شارج، الايون عنده شارج. الايون يقدر يكون عنده ان شارج بوزيتيف، يقدر يكون عنده ان شارج نيجاتيف. وهذا الشارج كيتبدل لو نومبر ديالها على حسب لو نومبر ديال لي زيليكترون سوا بيردو سوا غانيي. الا عندي ان الكترون بيردو دونك يكون ان بلس، الا عندي ان الكترون كون غانيي دونك يكون ان موان. دونك ان بلس هذا البلس بوغ ليون بوزيتيف سي ان كاتيون et l'ion négatif c'est un anion. Pour les anions et les cations, on peut distinguer deux types, un objet noir, qui est les monoatomiques, qui est les polyatomiques. Bon, pour cette partie. La dernière partie, il y a 9 c'est les بالنسبة للاتوم. Les ions, إلا لاحظنا هنا الاتوم عندها حتى شي شارج، حيتاش نوتر. الايونات عندهم ان شارج. هذا مادام انا درت ليه لا شارج هنايا اذا عنده شارج. ايون ماشي نوتر، لاتوم دوتر. الايون ماشي محايد، عنده شحنه. هادو ماشي محايدين. شنو تيخلي المحاليل المائيه تميز بخاصيات التوصيل؟ هو انه وجود الايونات. الايونات عندهم شحن معينه، يقدروا يكونوا شحن بوزيتيف يبوف ايتر اوسي نيجاتيف. دونك غندوزو الاسئله اللي كيتعطاو وغناخدو ان اكزومبل. ناخد اكزومبل اربيترير. فوالا Voilà. La question كتكون بحال هكا. On possède un atome
de fer Fe avec Z est égal, je crois que c'est 16. La question est calculer la charge des électrons de fer. Maintenant, calculer la charge des électrons du noyau, la charge du noyau du fer, de l'atome du fer, tenez l'atome du fer. On va déduire la charge de l'atome du fer. Voilà, 26. 6. Voilà. سؤال voilà. Donc بالنسبة لي question. السؤال الآخر هو مثلا تيقول لك en certaines conditions في حالات معينة le fer, l'atome Fe ils peuvent perdre 2 électrons. Entendez le symbole qu'il est la formule de l'ion. Du fer. Alors, je vous dis, calculer la charge des électrons du fer. Allez, déjà, je suis là. La charge, comme dans ce temps, la charge électron de l'atome. La charge électron de l'atome. Donc, tu oublies Q de H, N. La fin des électrons. QE. Je vais ça, il y a Z fois E. Il y en a voilà, Z 26 fois E. Ça va nous faire calculer la charge, il y a Q, noyau N de l'atome, il y en a une de l'atome, il y a Z fois E est égal à quoi? À 26 E. بالنسبة la charge déduire la charge, quand on vient à Q de l'atome, كتساوي 0. بغيت نبينها غنجمع 26 E ناقص 26 O. هنايا قال لك هذا لو فير هذا اون سيغتان كونديسيون ils peuvent perdre quoi? 2 électrons. Tu fais qu'il y a juste des électrons. Quelle est la formule de l'ion du fer? Donc, ils perdent 2 électrons. Qui fait 2 électrons? Donc, il a pris l'ion ديالو كندير Fe. شحال فقد؟ جوج. فقد تنديرو زائد. تيقول لك شنو هذا؟ هذا سي ان كاتيون ou un anion. Ça c'est un cation. Cation poly ou bien monoatomique. C'est un cation monoatomique. لحقاش فيه اتوم وحده. مزيان. هذا السؤال الاولاني. السؤال الاخر تيجيك نفس الاسئله اللي هنايا. انا بلا ما نعاود نكتبهم هنايا تيقول لك كالكولي لا شارج دي زيليكترون دو ليون. تيبقاش يقول لك عطيني ديال لاتوم دو ليون. راه خصني نركز دو ليون. مثلا اف او دو بلس ليون دو فير. مزيان. هنا دابا بغيتكم تنتبهوا مزيان لان هذه اللي هي شويه كتبدل. دونك واحد لاطوم عندي هاد لاطوم هادي نفترضوا مثلا هذا فيغ نحطوا لو فيغ هنايا باش يبان لكم ولا اف او دو بلس تحول من اتوم لياش للايون. مزيان هاد لاطوم واش بدينا كان عندها واحد عدد الالكترونات الزيد ديالها هاد زيد عدد الالكترونات ديال هادي عدد الالكترونات ديالها 26 وهادي النوايو شحال كان عندي في لا شارج ديال النوايو بقات كيما هي دابا باش غير تحول ليا لاطوم ليون ان اتوم باش تحول ليون شنو كيتبدل فقط لو نومبر ديال لي زيليكترون. الوغ النوايو ديال هادي كتبقى فيكس. ها النوايو ديالها كتبقى فيكس مكتبدلش. شنو طرا ليها كينقصوا منها جوج ديال لي زيليكترون باش كتعطيني هاد ليون.
يعني مثلا دابا انا بغيت نحسب لو نومبر ديال لي زيليكترون. الا قلت لك شنو هو لو نومبر دي زيليكترون دو لاتوم غتقول لي 26. عدد الالكترونات ديال لاتوم ديال الذره هو 26. مي لو نومبر دي زيليكترون دو ليون راه ماشي 26. عدد الالكترونات ديال الايون واش غنقول 26؟ بطبيعه الحال غنقول 26. تنعرف بانه لاتوم باش تولي ايون تفقد ولا تزيد. هنا فقدات جوج، الوغ 26 نقصوا منها جوج تولي 24. نسميوها زد بريم. هاد زد بريم ماشي هاد زد، هاد زد ديال لاتوم، ولكن زد بريم ديال ليون. هاد زد بريم نقدر نزيد نقدر نقص فوقاش. الا قال لي اكتسب راه غنزيد على هذا كتولي 28. كون قال لي فقد غنقص 24. الوغ الا بغيت نطبق القاعده شنو هي لا شارج؟ هي كي نسميها بريم ديال لي زيليكترون ديال واش الايون؟ نعم، ما قالش الالكترونات. الوغ هاد الزد ديك اللي كنا نكتبو بلا ناقص زد او، هادي الا كانت عندي لاتوم. هاد زد ما عنديش انا لاتوم، طلب ديال ليون، دونك غتكون زد بريم. غتكون عندي زد بريم اللي غنديرها هنايا، غندير فيها 24 ها هي. دونك غندير ناقص 24. علاش؟ لانه هاد ليون هذا فيه 24 الكترون، ناقص 24 مضروبه في او. مزيان. دابا بغينا نديرو لا شارج ديال النوايو. لا شارج ديال النوايو كي ديال النوايو قبيله شنو شفنا انا ناقص زائد زد او. غنشوفو واش تبقى هي ولا هي. عندي هنا النوايو ملي كتحول ذره الى ايون واش كتبدل النواه؟ لا. الوغ هاد الزد هادي باش غنعوض؟ واش غنعوض 24 ولا 26؟ شي وحده غيقول لك 24. لا، حنا تنشوفو الزد ديال لاتوم، دائما زد ديال لاتوم. بما ان النواه ما تبدلاتش ما طرا فيها حتى حاجه، ناخذ تبقى 26 زائد 26 مضروبه في او. دابا تتبقى لي السؤال الاخير تيقول لك عطيني لا شارج، دوني موا لا شارج دو ليون. كاين اللي تيقول لك عطيني لا شارج ديال لاتوم كنلقاوها صفر، تيقول لك عطيني لا شارج ديال الايون. لا شارج دو ليون هذا غنكتبها هنايا، لا شارج دو ليون دو فير. عطيني الشحنه ديال الايون دو فير، انا نسميها كي ديال الايون كي اي. شنو هي؟ هو المجموع ديال هاد الجوج. ها هي ناقص 24 في او زائد 26 او. ناقص 24 زائد 26 غتعطيك زائد جوج او. هاد زائد جوج ما كتفكركمش بهاد زائد جوج؟ بمعنى انا هاد مثلا يطلب ليا لا شارج دو ليون، ما طلبليش لا شارج دو نوايو دو ليون. انايا راه ديال ليون، ما طلبلياش لا شارج ديال الالكترون ديال الايون. نو، طلبليش لا شارج ديال الايون. لا شارج دو ليون هي هادي اللي كتبها هنايا، هي زائد جوج او. بحال مثلا الكلور قبيله، الكلور عندي سي ال موا لا شارج ديال الايون هي كي اي هي ناقص او. ولكن طلب لي لا شارج ديال لي زيليكترون، خصني نعرف الزيت ديالهم. داك الزيت ديالهم غيتزاد بالنسبه للايون وغيبقى فيكس بالنسبه للاخر. الوغ ان شاء الله غنشوفوا التمارين الباقيه. اشكركم على حسن المتابعه. دمتم في رعايه الله وحفظه.